Alors, bonsoir les amis, j'espère que vous allez bien. Avec Mohamed Abchakor, du groupe Les Élites d'économie. Inch'Allah, dans cette la vidéo tchatcha, donc la série d'analyse financière. Donc déjà, on a fait deux vidéos. Donc si vous voyez de la vidéo pour la première fois, donc Anna, donc comme si vous chauffez les autres vidéos, les قبل. Donc parce que la vidéo هذه غير واحد التتمة من داكشي اللي قبل. دونك ضروري خصنا نفهموا داكشي اللي قبل باش نقدروا نمشيو مزيان في هاد لا فيديو هادي. Donc ما فيها باش نذكروا بشنو شفنا avant. Alors dans une première vidéo, donc دوينا على on a fait l'introduction de l'analyse financière, c'est-à-dire tout ce qui est analyse financière, l'objectif de l'analyse financière et la démarche de l'analyse financière. Dans une deuxième vidéo, donc بدينا l'analyse du bilan ودوينا على le bilan fonctionnel. D'accord, اللي قلنا بأنه واحد le bilan اللي كيكون مقسم على حساب les fonctions de l'entreprise. Donc les fonctions d'entreprise قلنا هما cycle d'investissement, cycle de financement ou l'exploitation. داكوغ، وقلنا بان ملي كنصايبو لي بيلون فونكسيونيل ديالنا تيكون بهاد كيخرج لنا بهاد لا ستركتور. يعني كيكون عندنا لو سيكل دو فينانسمون اللي فيه لي ريسورس ستابل، يعني لي ريسورس اللي تيبقاو عندك اكثر من عام. سيكل دانفستيسمون فيه لي زومبلوا ستابل، سيتادير اي حاجه غتشريها لونتربريز وغتستعملها بور اون دوغي اللي هي سوبيريور على 12 موا، يعني شي حاجه غنشريوها وغادي تبقى عندنا اكثر من عام، كنقصدو بها لي زيمو. دونك وعاد عندنا l'exploitation. وهنا فرقنا ما بين l'exploitation و hors exploitation. قلنا بان لونتربريز كدير دي زاكتيفيتي، كدير دي زوبيراسيون اللي كدير بزاف لي زوبيراسيون. هاد لي زوبيراسيون يقدر يكون عندهم واحد العلاقه مباشره مع لاكتيفيتي، هنا كندويو على لو سيكل ديكسبلوطاسيون، اولا عندهم علاقه غير مباشره مع لاكتيفيتي دو لونتربريز، لاكتيفيتي برينسيبال دو لونتربريز. هنا كندويو على hors exploitation. كما مثال بسيط باش نفكروا الفرق بيناتهم هو ملي كندويو على الا قلت لك achat de marchandises، وي achat de marchandises انا شتري اون سوسيتي كوميرسيال كنبيع ونشري المهم في السلع. دونك يعني انا شريت واحد لا مارشانديز، هذه سي اون اوبيراسيون كي لي لاكتيفيتي ديالي. دونك هنا غادي تحطوها فاش غتكون في لو سيكل ديكسبلوطاسيون، اكتيف ولا باسيف. بون غتكون فاش في لاكتيف باسكو سي ان امبلوا. مزيان. الوغ قلت لك مثلا شرينا دي زاكسيون. الوغ دي زاكسيون، ما دي زاكسيون نستعملوهم غير انا شريناهم غير لواحد لا ديوري ديال 3 موا مثلا، يعني اون فا كو سبيكولي، نبغي نديرو سبيكولاسيون، بغينا نشريو واحد لي زاكسيون واحد شويه ديال الوقت ونبيعوهم باش نربحو. دونك هنايا دي سي اون اكتيفيتي وي اللي هي اقل من عام، مزيان، ولكن واش عندها علاقه مباشره مع لاكتيفيتي برينسيبال لونتربريز. واش لونتربريز الهدف الرئيسي ديالها هو انها تبقى تشري لي زاكسيون، كتبيع وتشري في لي زاكسيون، او لا كتبيع وتشري في لي مارشانديز، كتبيع وتشري في لي مارشانديز. دابا هنا شرات دي زاكسيون. داكوغ، دونك هادي غتسمى سي اون اكتيفيتي اور اكسبلوطاسيون. هادشي كامل كاين في لا فيديو بريسيدونت اون ديتاي، رجعوا لا فيديو. وعاد عندنا هنايا تو سامبلومون لا تريزوري كيما قلنا اكتيف ou bien باسيف. قلنا هاد البيلون فونكسيونيل بيان سور علاش درناه، علاش كنديروه بور جوجي ليكيليبر de la situation financière de l'entreprise. دونك خصنا نطرحو هاد لا كيسيون هادي. قلنا باش اننا نعرفو نجاوبو على هاد لا كيسيون خصنا نحسبو واحد لي زانديكاتور. عندنا الفون درولمون، لو بوزوان فون درولمون، لا تريزوري نيت. وقلنا بان البوزوان فون درولمون ممكن نقسمو ما بين لو بي اف ار ديكسبلوطاسيون و بي اف ار اور اكسبلوطاسيون. قلنا بلا نحسبو هاد لي زانديكاتور عندنا 6 ديال الحالات محتمله. دونك يعني 6 ديال لي سيتوياسيون بوسيبل. Donc la première, voilà les commentaires en détail. هادشي كامل شفناه في les autres vidéos. هذا غير un petit rappel. D'accord. Donc voilà هادوما كاع les situations اللي ممكن. Très bien. Alors donc في هاد لا فيديو ان شاء الله هذا هو لو بلان ديالها غادي يكون. دونك غادي نكملوا على لو بيلون فونكسيونيل. دونك وغادي نشوفوا 4 ديال لي بوين. دونك le point الاول غندوي على لي ريغل ا ريسبكتي بور فير ان بيلون فونكسيونيل، سيتادير البيلون فونكسيونيل شنو هما الحوايج اللي خصني نرد لهم البال باش انني ندير ان بون بيلون فونكسيونيل. دو، شنو هما لي روتريتمون دو بيلون فونكسيونيل. حيت كيف ما قلنا لاناليز فينانسيير وي كتاخذ ليا دي دوني كونطابل، ولكن واش كنخدموا هذيك لي دوني كونطابل كيف ما هما؟ بيان سور لا. دونك اون دوا روتريتي لي دوني كونطابل باش يولي دونك عندنا دي دوني فينانسيير. ثالث بوان ندوي عليه هو لي راسيو دو بيلون فونكسيونيل. دونك لي راسيو حنا غادي نشوفوهم اون ديتاي في هاد لا فيديو ان شاء الله.
et on va synthétiser par, on va finir donc on va synthétiser garde les points اللي غنشوفوا في un cas donc غادي نخدموا ensemble. Donc نبداو بلي règles à respecter pour faire un bilan fonctionnel. Donc كيف ما قلنا le bilan fonctionnel باش اننا نخدموه مزيان كاين شي حوايج خصنا نردو لهم البال ولا خصنا نعرفوهم. اول حاجه سي كو لو بيلون فونكسيونيل كيتخدم باش نصاوبو خصنا نعتمد على ان بيلون كونطابل. داكوغ مي لو بيلون كونطابل كاين ان بيلون كونطابل avant répartition du résultat ou كاين ان بيلون كونطابل après répartition du résultat. D'accord. La notion de répartition du résultat غادي نشوفوها ان شاء الله dans une autre série concernant comptabilité des sociétés. Mais d'abord خلينا هنا في l'analyse financière. Donc l'idée c'est que le bilan fonctionnel كنخدموه باش نصاوبوه كنعتمدوا على un bilan comptable mais s'il vous plaît عقلوا مزيان avant répartition du résultat. D'accord. كنخدموش علاش كنقول avant répartition du résultat parce que après la vidéo prochaine inchallah غادي نشوفوا le bilan financier وفي le bilan financier كنعتمدوا باش نصاوبوا un bilan financier كيخصنا نعتمدوا على un bilan comptable mais après répartition du résultat. داكشي علاش هنا خصنا نفرقوا بيناتهم مزيان. D'accord. Le deuxième point c'est que l'actif du bilan fonctionnel est évalué en valeur brute. ديما l'actif يعني ملي غنبغي نصايب انا لو بيلون فونكسيونيل ديالي قلنا كنعتمد على ان بيلون كونطابل غير هو البيلون كونطابل خصني ناخد لي فالور بروت ماشي لي فالور نت كناخدو لي فالور اون بروت. داكوغ. هذا لو دوزيام بوين. Il y a la deuxième règle à respecter. Troisièmement, le bilan fonctionnel كيف ما قلنا كيعتمد على un bilan comptable. Mais هذاك البيلون كونطابل باش نهزو كيف ما هو نحطو. Bien sûr là خصنا نديرو un certain nombre de retraitements et de reclassements. مزيان. Alors donc هادو هما لي règles اللي نعقلو عليهم كاينين ثلاثة. Donc كيف ما قلنا le passage باش نصايب un bilan fonctionnel يعني باش ندوز un bilan comptable un bilan fonctionnel خصني ندير un certain nombre de retraitements et de reclassements. يعني كاين شي حوايج اللي خصني نصححهم خصني نبدلهم داك لو bilan comptable باش انني نقدر نحصل على un bilan fonctionnel. Donc شنو هما هاد لي retraitements؟ عندي اول retraitement خصنا ندير باش ندوز un bilan comptable un bilan fonctionnel la partie amortissement et provision pour dépréciation. مالها قلنا بينا l'actif ديال le bilan خصو يتخاد en brut يعني la partie ديالاش ديال l'actif خصني ناخدها en valeur brute. D'accord. إلا خديتها en brut هادوك لي زامورتيسمون اللي كاينين في l'actif خصني نزيدهم في لي كابيتال بروبر في لو باسيف. داكوغ. شرحوا هادشي مزيان تفهموا بعدا على لو روتريتمون نعرفوا شنو غنديرو نفهموه. اول روتريتمون كيف ما قلنا لي زامورتيسمون و لي بروفيزيون ديال l'actif نهزوهم غادي نزيدوهم في لا بارتي باسيف. فين في لو باسيف مع لي كابيتال بروبر باسكو غادي نعتبرهم كوم ان اوتو فينانسمون. غنشرحهم علاش. دونك ما فهمناش مزيان غنشوفوا ان بيلون نشوفوا قدامنا باش نعرفوا شنو هو دو روتريتمون. الوغ هذا هو ان بيلون. داكوغ. عندي هنايا ان بيلون. لو بيلون كيف ما كتلاحظوا هنايا فيه لا بارتي اكتيف وعندي بارتي باسيف
ou bien sûr كما قلنا هذا لو بيلون هذا خصو يكون avant répartition. d'accord avant répartition. ما كتبش لي avant répartition لا باش انا غادي نعرفها هنا. ها هو لو ريزولطا ديال ليكزارسيس باقي كاين. d'accord il n'est pas encore réparti مازال. دونك هادشي كيعني بان هذا سي ان بيلون افون ريبارتيسيون. قلنا بان باش نصايبو ان بيلون فونكسيونيل كنعتمدو على ان بيلون كونطابل افون ريبارتيسيون. مزيان. دابا لو غوتريتمون ديالنا اش تيقول لك بان لا بارتي اكتيف لاكتيف ديال لا بارتي اكتيف خصني ناخدها مالها اون بروت، يعني خصني نمشي لا بارتي ديال لو بروت هي اللي غناخد. داكوغ هي هادي، يعني غنخدم انا بهاد لا بارتي بروت. لو بروبليم سي كو لو بيلون كونطابل هو سي ان بيلون اللي كنعتمدو فيه على لو نيت، ما كنعتمدوش فيه على لو بروت. هذا لو بيلون كونطابل. مي حنا بغينا نصايبو ان بيلون فونكسيونيل، وهاد لو بيلون فونكسيونيل غنحتاجو فيه لو بروت ديال لو بيلون كونطابل. مزيان. الوغ لو بيلون كونطابل كيف ما قلت لكم كيعتمد على لو نيت. علاش؟ حيت الا لاحظتو معايا مزيان لو باسيف شحال لا فالور ديالو 13610 هنايا بوغ هاد لو كا هذا. الا لاحظتوها راه كتساوي هو لو مونطون ديال لو نيت في لاكتيف، يعني لو باسيف راه الي اون نيت. داكوغ ها هو كيساوي لو نيت تاع لاكتيف، النيت ديال الباسيف كيساوي النيت ديال لاكتيف. دابا انا هنايا في هاد لو بيلون انا ما بغيتش لو نيت، حنا مبغيناش لو نيت، هاد لو نيت مبغيناش برا. داكوغ حنا شنو بغينا لو بروت. الوغ الا خدمت هنا بلو بروت حتى لو باسيف ديالي خاصو يكون اون بروت، يعني جو دوا افواغ ان بيلون équilibré. يعني خاص يكون لاكتيف كيساوي لو باسيف. الا خديت لاكتيف اون بروت حتى لو باسيف خصني ناخدو اون بروت. دونك هنا الا لاحظتو لو باسيف ما فيهش بروت و نيت، فيه غير نيت. دونك انا خصني نحولو لو بروت. دونك كيفاش غادي نحولو لو بروت؟ تو سامبلومون غادي نشد لا بارتي ديال اش؟ ديال لي زامورتيسمون. ها هو التوتال ديال لي زامورتيسمون، ها هو كيما كتشوفو هنايا هو 4117. هاد 4117 اشنو غادي ندير ليها؟ تو سامبلومون غادي نشدها وغادي نحطها هنايا، غادي نزيدها فين؟ غنزيدها في لابارتي ديال مع لي كابيتو بروبر كيف ما قلنا. داكوغ يعني هنايا اش غتولي عندي؟ غتولي عندي لي زامورتيسمون. داكوغ لي زامورتيسمون ou bien et provision مهم et provision. دونك provision لا فالور ديالهم شحال غادي تكون؟ خصني نكتبها هنايا. داكوغ غتولي عندي 4000 دونك و 117. سي بون. الوغ دونك يعني هنا خصني نزيدها. دونك لا فالور ديال لو باسيف ديالي شحال غادي تولي؟ تو سامبلومون ما تبقاش هي 13600. داكوغ ما تبقاش هي هادي، شحال غتولي؟ غتولي 17000. داكوغ غادي تولي 17000 كيف ما قلنا و 727. ما تبقاش عندي هادي. داكوغ دونك هذا هو لو غوتريتمون الاول. متفقين؟ علاش قلنا بان هاد لي زامورتيسمون وهاد لي بروفيزيون il constitue واحد l'amortissement autofinancement قلناه هنايا. داكوغ علاش؟ tout simplement parce que l'amortissement و les provisions هما ce sont des charges. وي هما واحد الفلوس اللي كنخبعوهم. داكوغ اللي كنحيدوهم غير كنحطوهم، يعني لونتربريز ما خسراتهمش من جيبها افيكتيفمون، حنا غير تنشدوهم و تنحيدوهم. دونك هنا بيسكو حنايا يعني واحد الفلوس اللي كانوا محطوطين اون ريزيرف، يعني كنا مخبعينهم. دونك دابا الا جبدناهم شنو غادي نديرو بهم؟ واش غنعطيوهم لشي واحد؟ لا، راهم ديال لونتربريز، يعني لونتربريز ممكن تفينونسي بهم راسها. داكشي علاش كنزيدو مع لي كابيتو بروب حتى واحد ما كيتسالهم لها ديولها. داكوغ علاش زدنا مع لي كابيتو بروب؟ حيت هما تو سامبلومون il constitue واحد لوطو فينونسمون pour
l'entreprise. Le deuxième retraitement, les concours bancaires ou les soldes créditeurs de banque. Alors, on parle pratiquement de la même chose. D'accord? Pratiquement, on parle de la même chose. Pardon. Concours bancaire, concours bancaire هو ملي كتكون لا بنك عطيني واحد الفلوس ولا كيتسمى لو ديكوفير. parfois l'entreprise حنا ما كنتابعوش لو كونط بانكير ديالنا حتى كيخوا وحنا خصنا نخلصوا دي فورنيسور وخصنا نخلصوا عندنا دي زونغاجمون ا اونوري خصنا نخلصوا واحد الناس. دونك اون اتوندو يدخلوا لنا الفلوس لا بنك كتعطينا دي فاسيليتي دو كاس يعني كتعمر لينا الكونط ديالنا داكوغ بحال كتسلفنا ماشي بحال راها كتسلفنا ولكن كتسلفنا على واحد لا دوري اللي هي قصيره بزاف يعني لو تري كور تيرم تقدر تسلفك على اون سيمين على ان موا نقولوا كاع 2 موا. دونك هادي سي اون دوري اللي هي سي لو تري كور تيرم. دونك هاد لي كونكور بانكير كونطابلمون فين تيكونوا مقيدين يعني في البيلون كونطاب فين تيكونوا قايدين في هاد لو بوست امبران اي ديت اوبري دي établissements دو كريدي. هاد لو كونت هذا الا قلبتو عليه في البلان كونطابل داكوغ غادي تلقاوه في لا كلاس 1 كلاس 1. دونك كلاس 1 شنو مجموعين فيها كلاس 1 فيها لي ريسورس ستابل يعني لي ريسورس اللي غادي يبقاو عندي انا في لونتربريز داكوغ بور اون دوري اللي هي اكثر من عام يعني سوبيريور ا 12 موا. متفقين؟ الوغ كو هاد لي كونكور بانكير المشكل هو ان هاد لي كونكور بانكير لا دوري ديالهم ماشي اكثر من عام لا دوري ديالهم قل من عام بزاف داكوغ يعني وحنا شنو قلنا بان لو بيلون فونكسيونيل كنقسموه على حساب لي فونكسيون دو لونتربريز. دونك يعني هاد لي كونكور بانكير كونطابلمون راه داخلين هنا مع لي ريسورس ستابل الوغ كو فاش جينا نشوفو في لا رياليتي دي شوز لقينا بان هاد لي كونكور بانكير لا دوري ديالهم ما فايتاش ليا عام. الوغ شنو خصني ندير انا يعني ما خصهمش يبقاو مع لي ريسورس ستابل خصهم يوليو مع لا تريزوري باسيف. داكشي علاش لو روتريتمون اللي خصني ندير يعني بحال لي كونكور بانكير بحال لي سولد كريديتور دو بانك خصني نشد هاد لي كونكور نحيدهم من لي زومبران يعني نحيدهم من لي ريسورس ستابل نقصهم لي ريسورس ستابل ونزيدهم في لا تريزوري باسيف داكوغ. هذا هو لو روتريتمون ا فير. اي دونك اشنو خصني ندير pour les deux cas حتى solde créditeur de banque حتى هي سي لا ميم شوز غادي نقصوهم من لي زومبران من هاد لو بوست من لي ريسورس ستابل ونزيدهم في لا تريزوري باسيف داكوغ. دونك هادو هما لي روتريتمون اللي خصنا اول روتريتمون اللي غادي خصنا نفكرو فيهم. لي زوطخ روتريتمون ممكن يعطوني دوطخ روتريتمون ديما غنخرجهم على حساب لي زانفورماسيون اللي طلبوا مني كيعطوني توجور في ليكزارسيس دي كا ou bien des informations complémentaires. هادو باينين يعني هادو بلا ما يقولهم لي انا خصني نديرهم داكوغ. كيكونوا دوطخ انفورماسيون اللي انا خصني نشدهم وندير لهم لو روتريتمون على حساب لي زانفورماسيون كومبليمونتير داكوغ. باش نفهمو هادشي مزيان غنديرو اون ابليكاسيون. الوغ دونك هنايا في هاد لابليكاسيون عطيني دو بيلون جوج ديال لي بيلون داكوغ في لاني ان ولاني ان موان 1 ولا لاحظتو في باسيف عندنا ان و ان موان 1. دونك عطيني هاد لي بيلون هادو بيلون كونطابل افون ريبارتيسيون عقلو ليها مزيان. شنو نطلب مني
طلب منا اننا نصايبو ان بيلون ولا دو بيلون ديال ان و ان موان زد، دو بيلون فونكسيونيل. خصنا نصايبو دو بيلون فونكسيونيل. الوغ الترافاي ا فير سي كو عطاوني نصايب دي بيلون فونكسيونيل كوندونسي، يعني ريزومي، يعني اون ماس، اون 6 ماس، داكوغ، ولا لي 8 ماس، لي 8 ماس، داكوغ، 8 ديال لي كولون، داكوغ. ونديرو بيان سور واحد لاناليز ديال لي فارياسيون، داكوغ، ديال لي بيلون فونكسيونيل. اون بليس دو سا نديرو واحد لاناليز ديال لا سيتوياسيون دو لونتربريز. الوغ عطيني هنا دي زانفورماسيون كومبليمونتير. باردون. دونك هنا عطيني واحد جوج ثلاثة أربعة، هادو شنو هما؟ هادو سو سون دي غومارك وبيان دي غونفوا، داكوغ. يعني مثلا ان هي سي اون هنا عندنا عطيني واحد لانفورماسيون كوم كوا فوالا ان فينا ها هي هادي، داكوغ. دو ها هي 3 اكسيتيرا. دونك هادو هما لي غوتريتمون اللي قلت لكم كيتعطاو في لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي حنا خصنا نرجعو ليهم ونردو ليهم البال. سي بون. الوغ notre travail هو اننا نصاوبو ان بيلون كونطابل، deux bilans fonctionnels selon هاد لي زانفورماسيون اللي عندي هنا. الوغ هنا عاطيني دي زانكس، يعني ها هما لي طابلو باش تخدمو عليهم، داكوغ. يعني هذا هو بيلون كوندونسي، يعني مفيش لو ديتاي فيه لاكتيف شحال كيساوي، توتال ديال لاكتيف، توتال اكتيف سيركيلون، توتال actifs circulant hors exploitation, etc. Les capitaux propres pour chaque année. وهنا لو طابلو باش نحسبو لي زانديكاتور ديالنا، قلنا باش نعرفو لا سيتوياسيون دو لونتربريز واش ايكيليبري ولا لا، خصني نحسب لي زانديكاتور ديالي، فوندرولمون بي اف ار، بي اف ار او اكسبلوطاسيون، تريزوري نت. وعاد من بعد جو دوا اناليزي لا سيتوياسيون. دونك جو laisse انكم، جو vous invite انكم ديروا une pause، vous essayez انكم تخرجوا هاد l'exercice ou هاد l'application ou ندوزو la correction. Alors après, donc après ما خرجنا هاد l'application, le bilan ou les bilans fonctionnels condensés ديالنا ديال les deux exercices غيخرجوا لنا على هاد الشكل هذا. Alors donc حنا هذا سي لو ريزولتا فينال. دابا حنا خصنا نعرفو كيفاش وصلنا لهاد لي مونطون، داكوغ. الوغ كيف ما قلنا كلشي كيعتمد على لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي عندنا. الوغ نبداو. اول حاجه كيف ما قلنا خصني نتبع لي زانفورماسيون، ما نساوش بان اول حاجه خصني نحسب دابا سي لاكتيف ايموبيليزي بروت، داكوغ. اكتيف ايموبيليزي بروت، نمشيو نشوفو لاكتيف ايموبيليزي بروت. الوغ هنا كيف ما قلنا لي زاليمون ديالنا ديال لاكتيف خصنا ناخدهم اون بروت. يعني انا هنايا في لاكتيف ايموبيليزي ها هي لا صوم ديالو 13324 فيها 3917 لي زامورتيسمون، كتبقى لنا 9407. انا جو مون فو دو نت، خصنا نركز على لو بروت. فوالا غادي ناخد هاد لو مونطون هذا هو اللي حطينا هنا، هي 13324. مي إلا لاحظتو عندي هنا زدت واحد شارج ا ريبارتيغ، شارج ا ريبارتيغ منين جا هنا عطاوني واحد لانفورماسيون واحد، داكوغ. واحد شنو قالك؟ قالك بان هاد واحد هادي اوتر، داكوغ، ou bien 5 plutôt, c'est 5, je m'excuse, 5. Quelque 5 concerne les immobilisations. Je n'ai les concerne les immobilisations, et il y a de charges à répartir sur plusieurs exercices. يعني هاد لو مونطون هذا مالو ما خاصوش يكون هنايا، خاصو يكون فين؟ خاصو يمشي مع تزاد مع لاكتيف ايموبيليزي، كاين هنا خاصو يتزاد هنا، داكوغ. داكشي علاش خدينا هنايا لاكتيف ايموبيليزي
plus les charges à répartir. Voilà la somme ديالها. et نفس الحاجه درناها مع فلاني n-1 يعني خدينا n-1 خدينا 10396 وزدنا عليها 180. d'accord هي هادي. c'est bon, j'espère que c'est clair. فوالا حسبنا لاكتيف immobilisé ديالنا. دابا شنو خصنا نحسبو؟ لاكتيف سيركيلون ديكسبلواتاسيون. لاكتيف سيركيلون ديكسبلواتاسيون من هنا نجيبو نمشيو لو بيلون ديالنا. خصنا نعرفو لاكتيف سيركيلون. دونك هنا شنو عاطيني؟ هذا لاكتيف سيركيلون كامل. داكوغ الا لاحظتو هذا كله اكتيف سيركيلون غير هو. الا لاحظتو معايا هاد لو مونطون هنا عاطيني 4323. 4323. الوغ هذا هو لاكتيف سيركيلون كامل. فوالا هو هذا. يعني هاد المونطون شنو فيه؟ فيه لاكتيف سيركيلون ديكسبلواتاسيون اي لاكتيف سيركيلون اور اكسبلواتاسيون وفيه حتى لا تريزوري هاي ديسپونيبيليتي. شام فيه حتى لا تريزوري اكتيف. تخاشي ليا حتى ديسپونيبيليتي هنا. هاد الحوايج خصنا نرد لهم البال. الوغ انا شنو باغي دابا من هاد لاكتيف سيركيلون كامل؟ باغي غير لاكتيف سيركيلون ديكسبلواتاسيون. يعني اي حاجه اور اكسبلواتاسيون نحيدها واي حاجه تريزوري اكتيف نحيدها. داكشي اللي درنا حتى حنايا فهاد لو كا. الوغ عندي لاكتيف سيركيلون بغيت انا غير ديكسبلواتاسيون. لو اور اكسبلواتاسيون مبغيتوش. غادي ناخد لاكتيف سيركيلون بغيت كامل يعني لو مونطون كامل ها هو ونبدا نحيد منه اي حاجه ما خصهاش ماشي ديكسبلواتاسيون نحيدها. بحال هنا قال لي كريونس ديفيرس. داكوغ عطيني هنا كريونس ديفيرس. دونك هاد لي كريونس ديفيرس ne concernent pas l'exploitation. متفقين؟ ثاني حاجه حيت ليكسبلوطاسيون شنو فيها؟ جينيرالمون تكون فيها جوج ديال الحوايج، يكونوا فيها لي ستوك ويكونوا فيها لي كريونس كليا. دونك اي حاجه من غير هاد الجوج غنعتبروها او اكسبلوطاسيون من غير الا قالوا لينا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير بانها elle concerne l'exploitation. Très bien. دونك كيف ما قلنا لاكتيف خلينا ناخذ لاكتيف كامل. حيدنا منه لي كريونس ديفيرس، حيدنا منه لي فالور موبيليير دو بلاسمون كيما قلت لكم دي زاكسيون لونتريستريت دي زاكسيون ولا شي حاجه ا تيتر سبيكولاتيف. دونك نحيدهم. عندنا لي ديسپونيبيليتي. داكوغ لا تريزوري باينه غتحيد. وهنا عندنا لي شارج كونستاتي دافونس. هاد لي شارج كونستاتي دافونس داكوغ عطينا عليهم واحد لانفورماسيون. داكوغ عطاونا عليهم واحد لانفورماسيون. هاد لي شارج كونستاتي دافونس اشنو قالوا لنا عليهم؟ قال لك بان 5 ou bien 3 ne concerne pas l'exploitation. D'accord, 3 ها هي 3 قال لك ne concerne pas l'exploitation. C'est-à-dire que ما خصهمش يكونوا مع لاكتيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون، خصهم يتحيدوا. دونك خاصنا نحيدهم. داكشي علاش نقصناهم حتى حنا من هنا. فوالا ان عطانا 3642 و ان موان زان سي 3246. D'accord. Alors, troisième poste à calculer, ou bien troisième masse à calculer, il y a l'actif circulant hors exploitation. يعني d'abord on a l'actif circulant اللي هو hors exploitation. Voilà. Donc كيف ما قلنا فهاد لاكتيف سيركيلون اور اكسبلوطاسيون غناخدو اي حاجه اللي هي اور اكسبلوطاسيون. ساهله هنايا. علاش؟ باسكو ديجا فلاكتيف هنايا راه حيدنا داكشي اللي هو اور اكسبلوطاسيون. يعني داكشي اللي حيدنا من هنا غنحطوه هنايا. لي كريونس ديفيرس سي اور اكسبلوطاسيون، فالور موبيليير سي اور اكسبلوطاسيون، ديسپونيبيليتي لا، ديسپونيبيليتي سي لا تريزوري اكتيف. يعني ديسپونيبيليتي ها هي هذا هو المونطون ديالنا 250. ما نحطوهاش هنايا، ما نحطوهاش هنا في لاكتيف اور اكسبلوطاسيون، غنحطوها في لا تريزوري اكتيف نيشان. وعاد عندنا لي شارج كونستاتي دافونس تا هما غادي ناخدوهم. علاش؟ باسكو في لي زانفورماسيون كومبليمونتير قالوا لي بان لي شارج كونستاتي دافونس راهم اور اكسبلوطاسيون. داكشي اش انا نزيدهم هنا. اي فوالا لو توتال pour l'année n et l'année n-1.
لا تريزوري اكتيف كيف ما قلنا تريزور اكتيف فيها لي ديسپونيبيليتي. لي ديسپونيبيليتي هما 250 في ان اي 208 في ان موان 1. داكوغ هما اللي عاطيني هنايا في لو بيلون ديالي. فوالا لي فوالا. D'accord, 250. Donc d'abord, on a fini avec la partie active. On passe la partie passive. La partie passive, on va les capitaux propres. Les capitaux propres, finalement, on a les capitaux propres. D'accord? Il y a de la somme عندي هما سو توتال ديال لي كابيتال بروبر شحال هو 8000 داكوغ و 560. دونك فوالا ها هي. مي خصنا نزيدو عليهم واحد الحاجه. قلنا بغينا نصايبو ان بيلون فونكسيونيل. لو بروميير تريتمون ملي غنكون في باسيف، لو بروميير تريتمون خصني نفكر فيه واخا ما قالوهاش ليا خصني نديرو. هما لي زامورتيسمون لي بروفيزيون ديال لاكتيف خصني نزيدهم مع لي كابيتال بروبر. يعني هاد لابارتي اللي دوينا عليها قبيله داكوغ هاد لي لابارتي ديالاش ديال لي زامورتيسمون داكوغ هادي في ان وهادي في ان موان 1 خصني نزيدهم في لاكتيف ou bien في لو باسيف مع لي كابيتال بروبر. يعني ان خصها تزاد مع لا سوم ديال ان وديال ان موان 1 خصها تزاد مع لا سوم ديال ان موان 1. داكوغ دونك هادشي حنا اللي بغينا نديرو دابا. فوالا ها هي لي كابيتال بروبر زدنا عليهم لي زامورتيسمون ان اي ان موان 1. فوالا لا سوم ديال لي كابيتال بروبر. دونك دابا ولاو عندنا لي كابيتال بروبر بروت ou bien لو باسيف ولا بروت حتى هو حزنا معاه لي زامورتيسمون. داكوغ دونك دابا يخرج لنا لو بيلون ديالنا équilibré. alors كيف ما قلنا دابا حسبنا لي كابيتال بروبر ديالنا داكوغ حسبنا هاد. دابا خصنا ندوزو لي ديت فينانسيير. alors في لي ديت فينانسيير فوالا خصنا نحسبو لا سوم ديالهم حتى هما. alors لي ديت فينانسيير في لو بيلون ديالي هما اي حاجه اللي اكثر من نسلفها من عند لا بنك مي بوغ اون دوري اللي اكثر من عام. دونك لي ديت فينانسيير اللي عندي هنايا هما هي emprunt et dette auprès des établissements de crédit. يعني غناخد 1516 emprunt et dette financière divers. دونك هي يعني هاد الجوج داكوغ. هنا عندي ديت فورنيسور ماشي ديت فورنيسور ماشي ديت فينانسيير داكوغ. حنا بغيت دابا غير لي ديت فينانسيير يعني لي ديت اللي هما ا لون تيرم. يعني غيكون عندي لا سوم ديالهم هما هاد الجوج هادو. سي بون هما هاد الجوج ان و ان موان 1 هي هادي. داكوغ تري بيان. يعني هي اللي حطينا هنايا. فوالا هما هادو. تري بيان. دابا الا لاحظتو انا عندي واحد لي كونكور بونكير باش عرفتها حيت قالوا لي في لي زانفورماسيون. فوالا قالك 4 دون كونكور بونكير كورون هي 160 في ان اي 340 في ان موان 1. شنو قلنا على هاد لي كونكور بونكير؟ قلنا بان لي كونكور بونكير نورمالمون كاينين هنايا فهاد لو بوست هذا emprunt auprès des établissements de crédit. داكوغ يعني كاينين مع لي ريسورس ستابل. الوغ كو هاد لي كونكور هما ماشي في الاصل ماشي دو ريسورس ستابل. يعني خصنا نحيدوهم من هاد لي ريسورس ستابل داكوغ ونحطوهم فين نجيبوهم لا تريزوري باسيف. داكوغ تريزوري باسيف دونك هنايا ما عنديش في لو بيلون. مي دابا ملي غنحولوهم ملي نحولو لي كونكور بونكير غادي تولي عندي تريزوري باسيف هنا. داكوغ غتولي عندي واحد تريزوري باسيف هنا.
دونك داكشي اللي درنا حتى حنايا دابا. دونك غنشدو هاد لي كونكور بونكير كيف ما قلنا، غادي نقصوهم من هاد لي ديت فينونسيير. فوالا نقصناهم في ان وفي ان موان 1 وفين نحطهم في لا تريزوري باسيف. الا لاحظتو ها هي تريزوري باسيف غتولي عندي في ان هي 160 وفي ان موان 1 هي 340. داكوغ. دونك دابا متبعين حنا غير لي زانفورماسيون كومبليمونتير. تري بيان. الوغ شنو عندي اخر؟ دونك دابا شنو حسبنا لي ديت فينونسيير. دونك دابا نمشيو نحسبو عاوتاني لي ديت ديكسبلواتاسيون. نمشيو نعرفو لي ديت ديكسبلواتاسيون شحال. الوغ في لي ديت ديكسبلواتاسيون شنو عاطيني؟ هما les dettes fournisseurs plus les dettes fiscales et sociales. D'accord? Les dettes d'exploitation, dettes fournisseurs. Il y a un fournisseur qui a l'activité principale, oui. Mais quand je dis dettes fiscales et sociales, c'est l'État. L'État a l'activité ديالي, oui. L'État كنخلص لها des impôts, l'État كنخلص des cotisations sociales, كنخلص بزاف ديال الحوايج. Donc هادشي كامل c'est le bilan. سي لو بلان كونطابل اللي تيوريني هادشي هذا باش كنعرف شنو هي الحاجه اللي غادي تدخل شنو هي الحاجه ما تدخلش اكسيتيرا. دونك كيف ما قلنا هنايا عندنا دي ديت فورنيسور اي ديت فيسكال. هاد الجوج داكوغ هما لي ديت داكوغ ديال لو باسيف سيركولون ديكسبلواتاسيون. يعني هنا في ان و ان موان زان غناخد هاد لي دو مونطون. الوغ دونك هنا الى لاحظتو هادي هي لاصوم ديالهم. داكوغ هي هادي لاصوم ديالهم. دونك هما لاصوم ديالهم بجوج ها هي جمعنا هنايا. مي زدنا عليهم شي حوايج اخرين. يعني زدنا عليهم لي زوطخ ديت و لي بروفيزيون بور شارج. دونك هادو منين جبناهم؟ تو سامبلومون من لي زانفورماسيون كومبليمونتير. الوغ في لي زانفورماسيون كومبليمونتير اشنو قالوا ليا؟ عطاوني واحد قال لي بروفيزيون بور شارج. داكوغ. واحد برودوي كونستاتي دافونس. يعني جوج و ثلاثة. غنمشي نشوف جوج و ثلاثة شنو قالوا لهم. جوج قالك جوستيفيي ديكسبلوطاسيون. يعني هاد بروفيزيون بور شارج راهم ديال ليكسبلوطاسيون. يعني يدخلوا في لو باسيف سيركولون ديكسبلوطاسيون. يعني يتزادوا هنا. داكوغ. هاد 150. داكوغ. شنو نديرو ليها؟ غادي نزيدوها. غادي نزيدوها هنا مع لي ديت d'exploitation. تاني حاجة هي 3 قالك ne concerne pas 3 bien واخا. alors je me suis perdu. Provision pour charge autre dette. Oui. alors les autres dettes هي واحد plutôt c'est واحد قالك concerne l'exploitation حتى هي واحد concerne l'exploitation. دونك هي هادي. دونك واحد حتى هي قالك بان غادي تدخل مع ليكسبلوطاسيون. يعني حتى هادي غادي تدخل مع لي ديت ديكسبلوطاسيون. داكوغ. هاد 90 اللي عندنا هنا ديال لي زوطخ ديت غتدخل مع ليكسبلوطاسيون. سي بون. داكشي علاش شنو عندي هنايا؟ خدينا les dettes fournisseurs plus les dettes fiscales et sociales. زدنا عليهم les autres dettes et les provisions pour charge. علاش؟ حيت قالوا لنا في les informations complémentaires. مزيان. دونك هادو هما لي ديت ديالي. ابخي ملي حسبنا لي ديت ديكسبلوطاسيون خصنا نمشيو نحسبو لي ديت اور اكسبلوطاسيون ولا تريزوري باسيف. لي ديت اور اكسبلوطاسيون اشنو غادي نلقاو فيهم؟ غادي نلقاو داكشي لو ريست. هادشي كامل خدمنا به. هادشي كامل خدمنا به. شنو بقى ليا؟ بقاو ليا لي ديت سور immobilisation. alors les dettes sur immobilisation ما خديناهمش. داكوغ. يعني شنو لو باسيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون ديالي غادي يكون هو لي ديت داكوغ سور ايمون. داكوغ. يكون هو هذا ان موان زا هو 220. دونك فوالا هي. مي زدنا عليه واحد الحاجه هي لي برودوي كونستاتي دافونس. لي برودوي كونستاتي دافونس هي 3. الوغ 3 علاش زدناها؟ حيت قالوا لي نو كونسيرن با ليكسبلوطاسيون. يعني هذاك لي برودوي كونستاتي دافونس ماشي ديال ليكسبلوطاسيون. دونك راهم ديال لو اور اكسبلوطاسيون.
داكشي علاش زدناهم هنايا غنزيدوهم معاهم. داكوغ، هي هادي زدنا هاد 150 هنا في ان و ان موان 2 زدنا فيها 137. سي بون، تري بيان. اي فوالا. دونك بور لا تريزوري باسيف قلنا يكونوا فيها غير لي كونكور بونكير. اش من كونكور بونكير؟ هادوك لي كونكور بونكير اللي كنا نقصناهم في الاول من هنا. داكوغ، غنحطهم دابا في لا تريزوري باسيف. اي en fin de compte، داكوغ، لو بيلون كوندونسي ديالي غادي يكون على هاد الشكل هذا. داكوغ، هادو هما لي فالور اللي لقينا دابا اي vous pouvez les vérifier. مزيان. دونك دابا لاحظتوا راهم équilibrés، البيلون ديالنا équilibré. الوغ دابا غادي ندوزو لو دوزيام travail اللي طلبوا منا، هو قال لك حسب ليا les indicateurs d'équilibre financier، يعني fonds de roulement, le BFR ou le BFR d'exploitation ou exploitation et la trésorerie nette. Pour ça, on déroule les variations. On doit analyser les indicateurs. Alors, donc le fonds de roulement, c'est les ressources stables moins les emplois stables. Donc les ressources stables, ديجا شرحناهم، قلنا لي ريسورس ستابل كيتكونوا مناش من لي كابيتال بروبر بلس لي ديت فينانسيير. هادو هما لي ريسورس ستابل ديالي في ان وفي ان موان 1. دونك يعني كنشدو لي ريسورس ستابل وكنقصوهم مناش من لي زومبلوا ستابل. لي زومبلوا ستابل هما هادو، هو لاكتيف ايموبيليزي. داكوغ، في ان وفي ان موان 1. دونك داكشي علاش فوالا هادشي اللي خرج لي هنا. D'accord. Donc هنايا عندي le fond de roulement positif. D'accord. في les 2 années. مزيان. دابا خصني هاد لا فارياسيون، نعرف هاد لا فارياسيون كيفاش، شنو كتعني هاد الفارياسيون. 173 شنو كتعني؟ فارياسيون كنتبعو لو فون دو رولمون، يعني شنو طرا لي اونتر ان موان 1 اي ان. داكوغ، يعني اونتر العام اللي قبل وهاد العام اشنو طرا. الا لاحظتو راه تزاد، بشحال تزاد 173. داكوغ، يعني كيفاش كنحسبو هاد لا فارياسيون؟ كنشدو لاني ان و كنقصو منها لاني ان موان 1. عقلوا عليها ديما عافاكم. ملي بغيتو تحسبوا لا فارياسيون كناخدو ان موان ان موان 1. ديما نتبقى نحسبوا لا فارياسيون سي ان لاني جديده موان لاني القديم. دونك هاد الفارياسيون دونك هنا كتعني بان الفون رولمون ديالنا راه تزاد 173. ثاني حاجه غنحسبوا هو لو بي اف ار ديكسبلوطاسيون. لو بي اف ار ديكسبلوطاسيون قلنا كيفاش كنديروا ليه، سي لاكتيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون مو لو باسيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون. دونك فوالا عندي لو بي اف ار ديالي هنايا و لو بي اف ار ديالي في ان موان 1. دونك البي اف ار شنو كيعني؟ بان هنايا لونتربريز محتاجه باش تفينونسي لاكتيفيتي برينسيبال ديالها، يعني ليكسبلوطاسيون ديالها، محتاجه 1156 مهم كيلو ديرهم. الوغ وفي ان كانت محتاجه يلاه 661. دونك لا فارياسيون اش كتعني؟ بان البي اف ار ديالنا اونتر ان موان زائد ان راه طلع بشحال؟ ب 495. ثالث حاجه اللي هي لو بي اف ار اور اكسبلوطاسيون. بي اف ار اور اكسبلوطاسيون يعني لاكتيفيتي لي زوبيراسيون اللي هما ماشي ليا لاكتيفيتي ديالنا. في ان كنا محتاجين واحد 279 كيلو ديرهم باش اننا نفينونسيو هاد لو اور اكسبلوطاسيون. مي في ان ما بقاش عندنا ان بوزوان. الا لاحظتوا هنا كان بوزيتيف، مي هنا ولا عندي موان، يعني بي فير افيك ان موان. بي فير افيك ان موان كيعني اون ريسورس، ستادير اور اكسبلوطاسيون ديالي هي ولات كتعطيني فلوس، ماشي انا محتاج نصرف عليها فلوس، هي ولات كتدخل ليا كتعطيني دي ريسورس. داكوغ. دونك يعني لا فارياسيون هنايا سي كو entre n et n moins 1 le BFR hors exploitation راه عطاني دي ريسورس. شحال ديال لي ريسورس؟ 544. يعني الا شدينا n ونقصنا منها n moins 1 غتعطينا ناقص 544. وعاد عندنا هنا لا تريزوري نيت. لا تريزوري نيت تو سامبلومون سي لا تريزور اكتيف موان باسيف. داكوغ، تريزور اكتيف موان تريزوري باسيف. دونك عطاتني 90 وهنايا موان 32 موان 132. في n كان n moins 1 كانت موان 132. دونك لا فارياسيون هي 222. سيتادير كو في ان كان عندنا واحد لو ديفيسيت، اون تريزوري نيت ديفيسيتير، مي دابا ولات بوزيتيف.
داكوغ. علاش؟ باسكو لا تريزوري نت راه تحسنات، يعني تامليورات بشحال ب 222. ديما قلنا الفارياسيون سي لاني ان موان هنايا عندي موان 132 يعني n moins n moins 1. D'accord? Très bien. Alors, ديما قلنا on doit vérifier ضروري خصنا ندير واحد لا vérification. D'accord? Vérification باش نعرفو هادشي ديالنا صحيح. باش يكون عندنا équilibre. باش كنفيريفي سي كو la somme ديال البفر d'accord d'exploitation hors exploitation et la trésorerie nette خصها تكون كتساوي ليا لا somme ديال لو فون دو رولمون. يعني الا جمعت لي بفر كاملين زائد لا تريزوري داكوغ خصها تعطيني لو فون دو رولمون. الا لاحظتو هنا عطاتنا 981 راه هو لو فون دو رولمون، دونك راه كلشي عندنا مزيان وصحيح. سي بون. دابا لو ترافاي ديالنا هو اننا ندو اناليزي هاد لي سيتوياسيون. الاناليز شنو غادي نقولو؟ بيان سور لو كومونتير راكم شفتوه معايا في لي فيديو بريسيدونط، يعني دابا ممكن ديروا راسكم. دابا حنا اون فا فيغ لاناليز d'accord l'analyse de la situation. Oui, le commentaire on peut le faire, c'est très facile, mais d'abord on fait l'analyse, on doit expliquer. إلا لاحظنا أول حاجة كنلاحظوها بأن لو فون دو رولمون هنايا أنا نبغيو ناناليزيو انديكاتور باغ انديكاتور. الفون دو رولمون هنا شنو طرا ليه؟ تزاد بشحال؟ ب 173 داكوغ، تزاد ب 173. الوغ عندنا اون اوغمونطاسيون ديال لو فون دو رولمون. دابا هاد الاوغمونطاسيون فون دو رولمون خصنا نشرحوها. علاش تزاد عندي لو فون دو رولمون؟ حيت الا لاحظتو لي ريسورس ستابل تزادو داكوغ ما بين من ان ل ان موان 1 راه لي ريسورس ستابل تزادو. سي بون، لي ريسورس ستابل تزادو. تري بيان. تاني حاجة داكوغ دونك علاش لو فون دو رولمون تزاد؟ حيت تو سامبلومون il y a eu une augmentation des ressources nettes يعني لي ressources ستابل. تاني حاجة هو لو بفر ديكسبلوطاسيون، تو مون دوا ليكسبليكي. لو بفر ديكسبلوطاسيون واش تزاد تا هو ولا لا؟ إلا لاحظنا تزاد وي، يعني لو بفر ديالنا واش إفيكتيفمون تزاد. علاش تزاد؟ تو سامبلومون حيت لاكتيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون تزاد داكوغ. لاكتيف سيركيلون ديالنا تزاد اي لو باسيف سيركيلون ديالنا نقص. يعني اونتر ان موان ان شنو طرا؟ لي زومبلوا تزادو مي لي ريسورس تنقصو. لي زومبلوا سيكليك تزادو ولي ريسورس سيكليك نقصو. دونك سي نورمال بان البفر ديالنا غادي يطلع. علاش؟ حيت البفر باش كيطلع بلي ريسورس بلي زومبلوا كينقص بلي ريسورس. يعني قد ما تزادو لومبلوا قد ما تزادو لي زومبلوا سيكليك قد ما البفر كيتزاد، قد ما نقصو لي ريسورس داكوغ البفر كيتزاد. يعني البفر كيتزاد بجوج ديال الحوايج، سوا لي زومبلوا طلعو سوا لي ريسورس نقصو سيكليك بيان سور. هنا راه عندي بجوج، لي زومبلوا طلعو و لي ريسورس نقصو، داكشي علاش البفر تزاد. مزيان. ثالث حاجة هو لو بفر اور اكسبلوطاسيون. البفر اور اكسبلوطاسيون شنو طرا ليه؟ إلا لاحظتو راه نقص داكوغ. يعني ولاو عندي دي ريسورس، مبقاش عندي ان بوزوان اور اكسبلوطاسيون، لا ولا عندي ان اكسيدون en fond de roulement hors exploitation. D'accord? Soit qui a besoin, soit qui a un excédent. On a moins, donc c'est un excédent. Donc علاش؟ حيت إلا لاحظتو كيفما قلنا البفر هنا شنو تزاد ولا نقص؟ وي قلنا البفر كيفاش كيتزاد بلي زومبلوا إلا طلعو لي زومبلوا أولا إلا هبطو لي ريسورس. يعني إلا نقص خصو يكون العكس، يعني خاص لي زومبلوا ينقصو و لي ريسورس يتزادو. داكشي اللي طرا عندي هنا. لي زومبلوا هانتا من ان ل ان موان زا شنو طرا ليهم؟ نقصو. اي لي ريسورس اشنو طرا ليهم؟ تزادو. داكشي علاش كنلاحظ بان لو بفر اور اكسبلوطاسيون راه نقص، ماشي تزاد، نقص بشحال؟ ب 544. مزيان. اي سي نورمال ان هنايا لا تريزوري نت ديالي غادا تتحسن داكوغ. لا تريزوري نت ديالي داكوغ كاتخيام
indicateur, c'est la trésorerie nette. Donc la trésorerie nette, maintenant, تزادش. علاش تزادت؟ tout simplement حيت la trésorerie active ديالها طلعت و la trésorerie passive نزلت. دونك داكشي علاش la trésorerie حتى هي تزادت. دونك en général l'entreprise واش شنو طرا ليها؟ يعني هادو هما les analyses. En général, en Gouloubina, il y a eu une amélioration de la situation financière de l'entreprise en N. Entre N et entre N-1 et N, l'entreprise, il s'est amélioré. La situation des là, d'accord? Donc voilà, on a fini notre application. J'espère que vous avez fait. Et je vous invite à faire d'autres applications pour bien comprendre. D'abord, nous avons le troisième point. Les ratios du bilan fonctionnel. Alors, les ratios, c'est-à-dire ce sont des formules, des indicateurs en pourcentage. L'avantage des ratios, parce que les ratios sont plus faciles à analyser, plus faciles à interpréter. Ils sont plus significatifs. Il a dit que le fonds de roulement ديالنا تزاد مثلا 103,466 فاصلة 18 شي حاجه هتجيك شويه كومبليكي باش انك تفهم هاد لانفورماسيون. مي الا قلت لك لو فون دو roulement ديالنا تزاد ب 50%، يعني غتقول واو تزاد ب 50%. دونك علاش؟ يعني تزاد بالنص، راه ديجا مزيان. يعني هاد لي راسيو يعني ساهل انك انت تفهمهم وتانتربريتيهم. داكشي علاش كنستعملو لي راسيو. Alors, le bilan fonctionnel, il y a deux catégories de les ratios. Il y a des ratios qui analysent la structure financière de l'entreprise. Il y a qui analysent le haut du bilan. Ou il y a des ratios qui analysent l'exploitation de l'entreprise, il y a le bas du bilan. Il y a les ratios de structure financière. كنشوفوا le haut ديال le bilan. نبقاو غير في الكلاس 1 وكلاس 2. مي في الراسيو دو لي راسيو دو روتاسيون غادي ندويو في كلاس 3 4 etc. C'est bon. Alors le ratio de structure financière كاينين بزاف. اول راسيو غادي نشوفوه هو le ratio de couverture des capitaux investis par les ressources stables. هاد لو راسيو هذا الا لاحظتو شنو تيقارن لي لي ريسورس ستابل مع لاكتيف مع لي كابيتال انفيستي. ولي كابيتال انفيستي راه هو لاكتيف ايموبيليزي. دونك alors on a besoin des actifs immobilisés. C'est bon. Donc يعني هاد لو راسيو هذا الا فهمتو كنتو فاهمين مزيان غادي تعرفوه دغيا. سي كو هاد لو راسيو راه بحال اللي كندويو على لو فون دو رولمون. هاد لو فون دو رولمون شنو هو لي ريسورس ستابل ناقص لي زومبلوا ستابل. الوغ هنا فهاد لو راسيو دو كوفرتور دي كابيتال انفيستي بار لي ريسورس ستابل، يعني تنقولوا بان لا سينيفيكاسيون ديال هاد لو راسيو شنو هو؟ تيقول لك بان هاد لي ريسورس ستابل واش هما كافيين d'accord باش انهم يفينونسيو لي كابيتال انفيستي ou bien les actifs immobilisés. يعني شحال كيغطيو، يعني كندوي على الطو دو كوفرتور سي التغطيه، يعني لي ريسورس ستابل شحال كيغطيو ليا دو كومبيان il finance les emplois stables. دونك داكشي علاش كنقولوا هنا ان راسيو سوبيريور ا 1، يعني هاد الراسيو اللي خرج ليا كبر من واحد، هادشي كيعني بان لي ريسورس ستابل suffisent pour couvrir les emplois stables. Pardon. Et donc l'équilibre financier est vérifié. Donc l'entreprise, le ratio est le fond de roulement mais en pourcentage. Donc كيف ما قلنا هذا الراسيو هذا خصو يكون ديما supérieur à 1. يعني الا كان supérieur à 1 يعني بان لو فون دو roulement ديالنا راه بوزيتيف. كان اصغر من واحد يعني راه لو فون دو roulement ديالنا الى نيجاتيف. دونك يعني الا خرجت لي ما خرج هاد لو راسيو مثلا 0.8، دونك ديك 0.8 الا ضربناها في 100 كتعطينا 80%. اش كتعني 80%؟ c'est-à-dire que les ressources stables ils financent 80% des
capitaux ou bien des actifs immobilisés ou là des investissements ou là des emplois stables de l'entreprise. Pardon. Donc, هذا هو le ratio de couverture des capitaux investis par les ressources stables. On passe au ratio suivant, le ratio de le taux d'endettement. Alors, le taux d'endettement, l'endettement هو المديونية. D'accord? C'est-à-dire, le ratio هذا كيعطينا واحد l'idée على la flexibilité financière de l'entreprise. شنو هي la flexibilité financière de l'entreprise? La flexibilité financière de l'entreprise, il y a la capacité d'avoir des ressources de financement. D'accord? يعني l'entreprise واش قادرة هاد لو طو دونديتمون بعبارة أخرى تيقول لنا واش l'entreprise قادرة مازال تسلف أو لا واش مازال عندها إمكانية تاخد ديدات أو لا معندهاش إمكانية تاخد ديدات. هادي هي لا سينيفيكاسيون ديالها. دونك يعني في هاد لو طو دونديتمون شنو تنقارنو لي ديت فينانسيير مع لي ressources propres de l'entreprise. يعني كنشوفو الفلوس اللي لونتربريز تسلفهم كنقارنوهم مع الفلوس ديالها. داكوغ دونك داكشي علاش هاد لو راسيو لا سينيفيكاسيون ديالو سي اون فو لانتربريتي كنقولو باننا il traduisent soit une capacité d'endettement future, signe de flexibilité financière, soit la saturation de cette capacité et la nécessité de recourir à des fonds propres. يعني une entreprise les ressources اللي كتخدم بهم l'entreprise soit تيكونوا ديالها soit انك تمشي تسلفهم. الا ما كانتش قادره انها تسلف دونك خصها تمشي تقلب على انها تزيد في لي ريسورس بروبر ديالها تعتمد على لي ريسورس بروبر ديال فلوسها. داكوغ تمشي تقول لي زاكسيون دير اوغمونطاسيون دو كابيتال ولا شي حاجه بحال هكا. هاد لو راسيو باش تفهمو مزيان حنا راه كاين ديجا كاين في لابليكاسيون غادي نشوفو باش تفهمو لا سينيفيكاسيون ديالو غادي نشرحوه اون ديتاي تما. عندنا لو راسيو دو كاباسيتي دو رومبورسمون اللي هو لي ديت فينانسيير سور لا كاف كاباسيتي دو طو فينانسمون. هاد لو راسيو هاد الانديكاتور ديال الكاباسيتي دو طو فينانسمون غادي نشوفوه ابخي في هاد لا سيري ان شاء الله. دابا نعقلو غير على هكا كاف كاباسيتي دو طو فينانسمون. الوغ هاد لي كاباسيتي دو رومبورسمون ولا هاد لو راسيو شنو كيعطيني تو سامبلومون هاد لو راسيو كيقول لك بان لونتربريز وي كتسلف واحد الفلوس عندها دي ديت فينانسيير شحال خاصها ديال الوقت شحال خاصها من اني باش انها ترد لا توتاليتي ديال هاد لي ديت فينانسيير ديالها. حنا كنتسلفو باش نردو دونك لونتربريز خصها تعرف راسها شحال خاصها ديال الوقت باش انها ترد الفلوس اللي عليها. داكوغ donc ce ratio traduit le nombre d'années nécessaires à l'entreprise pour assurer le remboursement total des dettes à terme. Mais باش تخلص هاد الفلوس باش تخلصهم بلا كاف ديالها يعني بلي flux de trésorerie futur. يعني لا كاف هو شحال لونتربريز غادي تدخل دون لو فيتور يعني حاجه بريفيزيون انها تدخل فلوس هذوك الفلوس يعني شحال خصها من اني باش ترومبورسي دوك لي ديت بالفلوس اللي غادي تدخل ابخي ارباح ديالها لي فلو دو تريزوري. داكوغ دونك اش انا خرجين هنايا 2 خرجيه ايغال 2 هاد لو راسيو ايغال 2 دونك شنو نقولوا بان هنايا سو راسيو ترادوي وي هذيك 2 كتعني بان l'entreprise a besoin de 2 années pour assurer le remboursement total de ses dettes à terme يعني في الوقت au moyen de sa carte. هذا هو الراسيو دو ستركتور de dette financière. دونك هادو كانوا هما لي راسيو دو ستركتور فينانسيير اللي دوينا عليهم. دابا ندوزو لي راسيو دو روتاسيون. الوغ لي راسيو دو روتاسيون كيف ما قلنا كنعتمدو بالدرجه الاولى يعني on analyse l'exploitation de l'entreprise وفي l'exploitation de l'entreprise كيف ما قلنا شنو عندنا في l'exploitation اهم حوايج 3 ديال الحاجات هما لي ستوك هما لي كريونس كليون هما لي ديت فورنيسور. داكوغ هادو هما لي بلو سينيفيكاتيف. دونك يعني حنا on doit analyser هاد 3 ستوك تا هو مقسم من 3 ستوك ممكن يكون عندنا ستوك دو مارشانديز ممكن يكون عندنا ستوك دو ماتيير بروميير ممكن يكون عندنا ستوك دو برودوي فيني يعني غنحسبو دي راسيو لهاد 3 كاملين اون بلوس ديال لي كريونس كليون اي لي ديت فورنيسور. هنايا راسيو دو روتاسيون ستادير ملي كتسمع روتاسيون يعني شي حاجه كدور يعني واحد الدوره. داكوغ سيتادير ستوك دو روتاسيون
ratio de rotation des stocks de marchandises. اش كيعني هاد لو راسيو tout simplement كيعني l'entreprise ملي كتشري واحد المارشانديز، هذيك المارشانديز شحال كتبقى عندنا في لو ستوك قبل ما انها تخرج، قبل ما انها تباع. يعني خصنا نحسبوا لو ديلي دو ستوكاج، يعني روتاسيون، يعني واحد المارشانديز كنستوكيها كنبيع كنعاود نشري واحده اخرى، يعني كاين واحد لو سيكل. دونك ratio de rotation des stocks de marchandises هو le stock moyen. donc هنا puisque كنحسب ratio de marchandises، donc هنا غيكون عندي stock moyen de marchandises مقسوم على les achats de marchandises plus la variation de stock de marchandises. ولا variation de stock déjà راكم عارفينها شنو كتساوي، داكوغ، ما فيها باش نفكرو. alors pour la variation de stock قلنا ديما كنشدو c'est le stock initial، داكوغ، moins le stock final. c'est bon. donc هادي هي la variation de stock. هنا الا لاحظتو كندوي على stock moyen، c'est-à-dire مثلا كيعطيني واحد ستوك ديال كيقول له ستوك ديما كنخدمو على ستوك موين، داكوغ. يعني مثلا عطيني ستوك ديال العام كامل، يعني الشهر الاول شحال ستوكينا، الثاني الثالث حتى ديسمبر، من جونفي حتى لديسمبر. كنشد لا صوم ديال هذاك لي ستوك كاملين ديال العام كامل نقسمهم على 12. عطاني مثلا 4، عطاني سيمستر مثلا، قال لك عطاني مثلا ان تريمستر، قال لي بان مثلا في شهر من شهر 1 حتى شهر 3 شحال درنا اول ستوك اللي كان عندنا في شهر 1 و 2 و 3، ونشد لا صوم ديال هادوك ونقسمهم على 3. داك يعني ديما كنخدم على ستوك موين، و بيان سور كنضربهم في 360 جور، داكوغ، 360 جور اني، داكوغ، كوميرسيال. كنخدموش اني سيفيل، كنخدمو باني كوميرسيال. سي بون، عقلوا ليها فيكم اني كوميرسيال، اني كوميرسيال. اني سيفيل هي اللي كنعرفو حنايا 365 جور، مي حنا دابا خصنا اني كوميرسيال. سي بون. دونك هاد لو راسيو هذا شنو كيعني؟ يعني كومون اون بو لانتربريتي. مثلا خرجت ليا 60 جور، خرجت ليا 60 شنو كتعني؟ هي لا دوغي دو ستوكاج موين دي مارشانديز. c'est-à-dire que المارشانديز اللي كنشريوها خصها تبقى عندنا او موين 60 جور، 60 نهار باش عاد ممكن اننا نبيعوها، d'accord. donc ce ratio représente la durée de stockage moyenne des marchandises, c'est-à-dire le délai moyen d'écoulement du stock de marchandises, d'accord. très bien. alors هاد لو راسيو هذا واش قد ما كان اكثر مزيان ولا قد ما كان اقل مزيان pour l'entreprise؟ كيف ما شرحنا dans d'autres vidéos، قلنا لي فيديو اللي قبل قلنا بان لو ستوك سي دو لارجون، واحد الفلوس اللي كتخسرهم لونتربريز في داك الستوك ما كيطلعش عليا فابور. يعني قد ما ستوكيت كثر جو ديبونس كثر، كنصرف كثر. دونك داكشي علاش بلو سو راسيو élevé بلو لونتربريز immobilise durablement de l'argent dans ses stocks. يعني دوك الستوك اللي غيبقى محطوط راه شاريه بفلوس، انايا بلاص ما يبقى ليا 60 جور شهرين وداك المارشانديز حاصله عندي في ستوك، لا انا خصني نديرها في شهر. علاش؟ باسكو غادي نتحرم من فلوسي شهرين. مثال ديال واحد كونكيرون ديالنا، حنا المارشانديز كتبقى عندنا في شهر، كتبقى عندنا شهرين، وهما كيبقاو كيستوكيوها شهر، يعني دغيا كيبيعوا المارشانديز ديالنا. يعني في داك الشهر حنا اللي فلوسنا داك يعني بيناتنا واحد الشهر، هما فايتيننا بشهر، هما حسن منا بشهر، داكوغ. هذاك الشهر دوك الفلوس حنا كنا ممكن اننا نشريو بهم دي زاكسيون، ولا ممكن كنا نشريو بهم اون اوتر مارشانديز اننا نبيعوها ونربحو. يعني لونتربريز قد ما كان عندها لو ديلي دو ستوكاج دو مارشانديز قل، قد ما احسن. j'espère que c'est clair. alors كيف ما قلنا la même chose pour le ratio des matières premières. كيف ما قلنا ratio de rotation de stock des matières premières حتى هو puisque انا عندي كندوي على لي ماتيير بروميير، هنا يكون عندي ستوك موين دو ماتيير بروميير
Bien sûr, غنقسمو على les achats de matières premières plus la variation stock de matières premières, les stocks initial moins stock final, ou bien sûr نضربها في 360 jours اللي هي l'année commerciale. Le même commentaire, c'est que هاد le ratio مثلا خرجت لي 45, donc 45 اش كتعني c'est la durée de stockage moyenne des matières premières, c'est-à-dire le délai moyen d'écoulement de stock de matières premières. نقول لك انك كدوي على marchandise, دابا كندوي على matières premières. Très bien. Alors, la même chose pour les pour les produits finis. ممكن ستوكي ثلاثه د الحوايج, marchandises, matières premières ou bien produits finis. Donc, il y a un produit fini avec un stock de moyens de produits finis. La différence, c'est que les produits finis qu'on vend, d'accord, il y a des ventes de produits finis. Il y a une entreprise, حنا كنصايبوا produits finis وكنبيعوا, d'accord, marchandises كنشريو واحد نبيعوا, يعني كاين عندنا achat de marchandises. ماتير بروميير كنشريو ماتير بروميير, مي لي برودوي فين حنا كنصايبوهم, ما كنشريوش برودوي فيني, كنصايبوه باش نعاودو نبيعو. دونك بلوس لا فارياسيون ستوك دو برودوي فيني تا هو سي لا ميم شوز. اي كيف ما قلنا هنايا سو راسيو ريبريزونت لا دوغي موين دي برودوي فيني, ستادير لو ديلي موين ديكولمون دو ستوك دي برودوي فيني. ايوا وقلنا باننا سي سو راسيو ترو زيلفي سولا بو ترادوير دي ديفيكولتي ا ايكولي لو ستوك دي برودوي فيني. يعني شنو قد ما كان عندي هاد لو راسيو كبر قد ما غنقولو بان لونتربريز راه عندها واحد لا ديفيكولتي, يعني عندها صعوبه في انها تبيع لي برودوي فيني ديالها, داكوغ, يعني عندها دي ديفيكولتي دو كوميرسياليزاسيون. سي بون. الوغ دونك سالينا مع لي روتاسيون دو ستوك, دابا غنمشيو روتاسيون دي كريونس كليون. الوغ راسيو دو روتاسيون دي كريونس كليون, هاد لو راسيو هذا تو سامبلومون اشنو كيعني؟ كيعني بان ملي كنبيعو حنا لواحد لو كليون شحال خصنا ديال الوقت باش اننا ناخدو من عنده لو ريغلومون, شحال خصنا ديال الوقت باش اننا نتخلصو من عنده, داكوغ. دونك يعني كدوي على لو ريكوفرمون. هاد لو راسيو دو كريدي كليون كيفاش كيتحسب؟ كناخدو لا سوم ديال لي كريونس كليون كونطراتاشي, يعني كنجيبوها من البيلون وكنقسموها على لو شيفر دافير اللي هو اون تي تي سي, داكوغ. دونك فوا 360 جور. Donc, شنو كيعني هاد لو راسيو؟ دونك راسيو ريبريزونت لو ديلي موين دو ريكوفرمون دي كريونس كليون, يعني اون موين ملي كنبيعو حنا واحد الكليان شحال كيخصنا ديال الوقت باش اننا ناخدو من عنده فلوس. دونك انا قلت بلو سو راسيو ايلفي بلو لي كليون دو لونتربريز تارد ا باي, يعني قد ما كان كبر قد ما كيعني بهذا الشيء بان لي كليون كيتعطلوا علينا في الخلاص. سي بون. وما نساوش بان هنا الشيفر دافير الى اون تي تي سي. الوغ لو راسيو de rotation des dettes fournisseurs qui me donne les clients ou les fournisseurs, tout simplement de la même chose que les dettes fournisseurs et comptes rattachés كنقسموهم على هنا. لاحظوا معايا مزيان, les fournisseurs ممكن نشري عندهم des marchandises ou bien des matières premières, داكشي علاش عندي les achats TTC ou bien des charges externes, c'est-à-dire soit نقدر نشري عندهم des produits, soit نقدر نشري عندهم des services ou bien des prestations, داكوغ. يعني نشري عندهم شي حوايج اخرين. بيرو ديال الكونطابيلتي, انا عندي سوسيتي كنمشي ندير لا كونطابيلتي ديالي عندهم, وير كنشري عندهم. مي شنو كنشري عندهم؟ كنشري عندهم ان سيرفيس, ماشي شي حاجه, ماشي مارشانديز, ماشي ماتيير بروميير, داكوغ. دونك عقلوا على هادي مزيان. اي ما نساوش فوا 360 جور. وكيف ما قلنا هاد لو راسيو هذا اش كيعني؟ كيعني بان هو لو ديلي موين دو ريغلومون دي ديت فورنيسور, يعني حنايا ملي كنتعاملوا مع لو فورنيسور ديالنا شحال كيخصنا ديال الوقت باش اننا نخلصوه. يعني بلوس راسيو ايلفي بلو حنا لونتربريز اون طارد ا بايي لي فورنيسور ديالنا, داكوغ. قد ما تعطلنا على لي فورنيسور ديالنا في الخلاص قد ما راه مزيان لينا حنا, داكوغ. دونك دابا ندوزو لابليكاسيون. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا هاد لي راسيو. دونك دون نوتر ابليكاسيون هنا عطينا واحد ان بيلون فونكسيونيل مقاد مغوتريتي كلشي, داكوغ. يعني عطيني هنا لو بيلون فونكسيونيل كوندونسي, يعني فيه غير لي ماس, لاحظتو فيه غير لا سوم ديال هادوك لي ماس, داكوغ. يعني لاكتيف موبيزي شحال كيساوي, لاكتيف سيركيلون ها هويا, تريزوري اكسيتيرا. عطيني لي ماس. بيان سور الي روتريتي الى لاحظتو باش عرفنا روتريتي. الى لاحظتو لامورتيسمون راه تزاد هنا في لي كابيتال, يعني ديجا هما زايدين ليا هنايا لي زامورتيسمون في لي كابيتال. يعني هذا سي ان بيلون فونكسيونيل مقاد كيما حنا قبيله قاديناه, دابا عطاونا حنا مقاد كلشي هو هذاك.
المطلوب منا حنايا في هاد لا سيتوياسيون في هاد ليكزارسيس واننا نحسبو لي زانديكاتور ديالنا يعني فون رولمون بيزون فون رولمون ديكسبلوطاسيون او اكسبلوطاسيون و تريزوري نت ونحسبو لي راسيو ديالنا اللي طلبوهم منا. اول حاجه عندي شنو يعني غنحسب لي زانديكاتور ديالي دابا راكم كتعرفوا كيفاش نحسبوهم يعني فون رولمون بيزون فون رولمون او اكسبلوطاسيون تريزوري نت اكسيتيرا. داكوغ غنجبدوهم من هنا هادشي راكم عارفين. فون رولمون فينانسمون بيرمانون يعني هذا ناقص لاكتيف موبيليزي. بفير ديكسبلوطاسيون هو لاكتيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون موان لو باسيف لي ديت سيركيلونت ديكسبلوطاسيون يعني هو لو باسيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون. لو بفير اور اكسبلوطاسيون كيساوي l'actif circulant hors exploitation moins le passif circulant hors exploitation. هنا ما عطينيش l'actif circulant hors exploitation c'est-à-dire 0 moins mais عندي le passif circulant hors exploitation donc غتكون عندي 0 moins 3200 داكشي علاش هنا عندي moins 3200. la trésorerie nette c'est la trésorerie nette active moins la trésorerie nette passive 1500 moins 8000 il y a moins 6500. Et les commentaires, je vous laisse l'occasion pour le faire. Vous-même, bien sûr. Alors, d'abord, طلبوا مني نحسب quelques ratios. قالوا لي حسب ratio de couverture, ratio ديال le taux d'endettement, ratio ديال le crédit client et le ratio ديال le crédit fournisseur. D'accord? Alors, ratio de couverture, c'est-à-dire les ressources stables sur les emplois stables. Les ressources stables ديالي finalement هو le financement permanent divisé par les emplois stables. اللي هما l'actif immobilisé. Alors ce qui nous donne 1,46. يعني là c'est positif. Donc il a qu'un le taux de couverture positif حتى le fond de roulement ديالي خصو يكون positif. d'accord علاش حيت قبيله قلنا بان d'accord بان هاد le taux de couverture راه هو le fond de roulement. d'accord يعني كتحسبوا نفس الطريقه غير هنا كتكون عندي en valeur هنا كيكون en pourcentage. c'est bon. Très bien. Le deuxième indicateur اللي عندي هو le taux d'endettement. يعني قلنا le taux d'endettement شنو هو tout simplement هو les emprunts sur les ressources propres. Les dettes financières, d'accord, de l'entreprise sur, d'accord, les ressources propres. D'accord, la formule. ياك هادي قلتو لها. Très bien. Donc مزيان. دونك غادي نجيو هنايا نشوفو شنو هما les emprunts ديالي finalement هما les emprunts يعني les dettes financières ديالي هما هادو. donc divisé par les ressources propres يعني الفلوس ديال l'entreprise ديالها. les ressources propres هما les capitaux propres ديالي اللي كاينين هنايا هادو كاملين. داكوغ يعني الفلوس تغتستعملهم l'entreprise ديالها. داكوغ هما هادو. مزيان. قلنا بان لي كابيتو بروبر راهما عرفناهم. لي زامورتيسمون اي لي بروفيزيون هما سي لوطوفينانسمون يعني هما فلوس ديال لونتربريز هما تعتبروا دي ريسورس بروبر. داكشي قبيله قلنا بان راه سو سون دي زوطوفينانسمون. قولوا لي هاد لي ديتاي مزيان سي فو بلي. دونك داكشي علاش لو راسيو ديالنا غادي يعطينا 0,018. داكوغ غادي مي ان بورسونتاج غيعطينا 1,8%. ممكن نضربوها في هنا باش يبان لنا مزيان. اذا نضربوه في 100 غيعطينا 146% وهذا يعطينا 1.8%.
Après, عطينا les crédits clients. قال لي يحسب لي les crédits clients. Alors قلنا les crédits clients tout simplement شنو هو crédit client taux de rotation des crédits clients. قلنا كنجدو compte client et compte le poste ديال les clients et compte rattachés مقسوم على les ventes ديالي يعني le chiffre d'affaires ديالي. D'accord, bien, très bien. Donc voilà, créances et comptes rattachés sur le chiffre d'affaires, mais en TTC s'il vous plaît, c'est en TTC fois 360 jours. دونك هادشي ملي غنجيبو غنمشي نشوف انايا لي كريونس كليون ديالي شحال هما هادو 55600 غادي نقسمها على لو شيفر دافير. الوغ لو شيفر دافير ما عنديش هنا باسكو انا عندي ان بيلون، بغيت شيفر دافير خصني نمشي لو سي بي سي. انا عندي غير ان بيلون مي حنا غنقولو بان سي اون دوني قالوها لينا. دونك قالوا لنا بان الشيفر دافير اوغ طاكس هو 600000 هو 60000 بلوتو 60000. دونك غنشدو لي كريونس كليون غنقسموه على الشيفر دافير، مي الشيفر دافير خصنا نضربو فاش خصنا نردو تي تي سي. باش نردو تي تي سي سوبوزون الا كان لو طو ديال التي في هو 20% غادي نضربوه في 1.2، يعني نشدو لي شيفر دافير ديالنا داكوغ اوغ طاكس نضربوه في 1.2 باش يولي لنا تي تي سي. داكوغ، وعاد ناخدو هاد لي كريدي كليون نقسموهم على الشيفر دافير تي تي سي و بيان سور فوا داكوغ خصني نضربوها فوا 360 جور. داكوغ 360 جور خصنا نضربوها في هنا فوا 360 جور عطاتنا 28. تاني حاجة عطاوني نحسب هنا لي كريدي فورنيسور طو دو روتاسيون دي كريدي فورنيسور. كيما قلنا كريدي فورنيسور شنو كنديرو كنشدو لي ديت فورنيسور مقسومين على لي زاشا تي تي سي اي لي شارج اكسترن تي تي سي. وهذا مزيان très bien. Alors bien sûr les achats خصهم يكونوا تي تي سي. لي ديت فورنيسور ديالنا هما شحال؟ هو 12000. دونك 12000 ها هي. سوبوزون غادي نقولوا بان هاد لي زاشا تي تي سي و لي شارج اكسترن هما 350000. يعني سوبوزون في لي دوني عطاهم لينا قلنا راه هما 350000 مي اور طاكس. خصنا نحولهم اون تي تي سي. باش نحولهم تي تي سي غنضربهم في 1.2. وهنا جي اوبليي واحد لانفورماسيون داكوغ. واحد الحاجه سي كو هنا خصها تكون كيما قلنا فوا 360 جور باش يعطيني بلي جور. داكوغ فوا 360 جور. داكوغ سي بون. دونك عطاتنا 10 جور. دابا حسبنا كلشي il nous reste qu'à l'avis en tant qu'analyse financière. خصنا نعطيو l'avis ديالنا sur le fonctionnement de l'entreprise. نقولو شنو اللي ما مزيان شنو اللي ما مزيانش. دونك اجي نشوفو كيفاش غنديرو الاناليز. الوغ اول حاجه غنبداو بهنا لي كومونتير ديال لي ريزولطا ديالنا. الوغ لو طو دو كوفرتور ديالنا خرج لينا هو 1.64. داكوغ ou bien يعني هنا خرج لنا supérieur à 1. Ça signifie quoi? Ça signifie que les ressources stables suffisent pour couvrir 1,46 fois 1,46 fois les emplois stables. Et donc l'équilibre financier est vérifié. C'est-à-dire que هنايا ملي خرج لو طو de couverture كان واحد كيعني بان les ressources stables financent totalement les emplois stables. Ou bien نقدروا نقولوا بان les ressources stables financent شحال les emplois stables à hauteur de combien. يعني شحال كيفينونسيهم 146%. داكوغ يعني هادي داكوغ ممكن نحولوها للبورسونتاج. داكوغ ممكن نحولوها en pourcentage نكتبوها d'une autre manière. داكوغ
pour couvrir, d'accord, نقولوا بحال هكا. مزيان، حولنا البورسونتاج هنا غتبان لينا احسن هكا احسن. دونك نقولوا بان هنايا لو طو دو كوفرتور خرج ليا هو 1,46. دونك غادي نقول supérieur 1. دونك اش كيعني هذا؟ cela signifie que les ressources stables suffisent pour couvrir شحال 146% des emplois stables, et donc l'équilibre financier est vérifié. D'accord. Donc وقلنا بان كاين واحد العلاقه ما بين هذا لو طو دو كوفرتور وما بين لو فون دو رولمون، يعني الا كان هذا كبر من واحد بوزيتيف حتى لو فون دو رولمون خصو يكون بوزيتيف. دوزيام انديكاتور هو لو طو دونديتمون اللي قلنا قبيله، غادي نشرحوه اون ديتاي باش نفهموه، غادي يبان لينا في لابليكاسيون هو هذا. دونك خرج لينا هنايا 1,8%. اش كيعني؟ cela signifie que هاد 1.8%. اش كيعني؟ كيعني بان لي ديت فينونسيير يلاه كيمثلوا ليا 1.8% من لي ريسورس بروبر. يعني لونتربريز جوي، يعني عندها دابا ممكن عندها اون كاباسيتي دونديتمون فيتور، يعني ممكن انها تزيد تسلف من عند لا بنك sans aucun problème et sans aucun risque. Donc cela signifie que l'entreprise a une flexibilité financière. يعني ممكن ان l'entreprise تزيد تبرع الفلوس من عند لا بنك بهاد العبارات. داكوغ تري بيان. دونك هذا هو لو طو دونديتمون، يعني ديما كنشوفو شنو هو لو بورسونتاج ديال هاد لو طو، يعني شحال كيمثلوا ليا لي ديت مقارنه مع لي كابيتو مع لي ريسورس بروبر. مزيان، ملي كنقول لي ريسورس بروبر داكوغ راه ماشي هما لي كابيتو بروبر بوحدهم، كي الا لاحظتونا في ليكزارسيس راه خديناهم فوالا كاملين، لي كابيتو بروبر امورتيسمون اي بروفيزيون، ما خديناش غير لي ديت داكوغ هما اللي ما كاينينش. سي بون. تري بيان. هذا هو لو طو دونديتمون. عندنا لو طو دو روتاسيون دي كريدي كليون، قلنا بان هنايا خرج لنا هو 28 جور. اش كيعني كتعني 28 جور؟ ديجا شفناها، قلنا بان لي كليون ديالنا كيخصنا 28 يوم مويانمون اون مويان، كيخصنا 28 جور pour recouvrir nos créances. يعني خصنا 28 جور باش نتخلصوا من عند لي كليون ديالنا. وعاد عندنا هنايا لو طو دو روتاسيون دي ديت فورنيسور خرج ليا 10 جور. يعني شنو؟ يعني لي فورنيسور ديال فاش كيبيعوا ليا اون مويان كنخلصهم بعد 10 جور. الوغ دابا اللي مطلوب منا هو نقولوا واش ان هادشي واش مزيان بوغ لونتربريز ولا لا. يمكنش نحكم عليه بحال هكا. علاش؟ حيت ديما في لي غاسيو باش تقول هاد الغاسيو واش مزيان ولا لا خصك تقارنو مع خاص يعني في لي كا اللي غادي تلقاو غادي يعطيكم دي نورم. يعني يقولك مثلا في لو سيكتور، مثلا لونتربريز في لو سيكتور اوتوموبيل غادي يقولك في لو سيكتور اوتوموبيل لو طو دو كوفرتور مثلا لو طو دو كوفرتور ما فيش مشكل داكوغ، باسكو هنا كنقارنوها مع لي ريزو ستاب مع لي زومبلوا ستاب، يعني واش كاين ايكيليبر ولا لا داكوغ. هذا ما فيش مشكل. المشكل فين كاين هنا، كاين في لي زوطخ راسيو بحال دابا هاد لو طو دونديتمون انا هنا عندنا 1.8% داكوغ. يعني مثلا غايقول لك بان لو طو دونديتمون باش ان لونتريز تسمى عندها اون كاباسيتي او بيان اون فليكسيبيتي فينونسيير، لو طو دونديتمون ديالها ما خاصوش يفوت ليا 1%. داكوغ، ما خاصوش يفوت ليا 1%. هنا الا لاحظتو خرج ليا 1.8. دون سو كا غادي نقول بان لونتريز ما عندهاش فليكسيبيتي فينونسيير. Par exemple, je dis n'importe quoi, et pour vous clarifier la chose. Mais, généralement, مثلا اللي قال لي l'entreprise, ou bien في لو سيكتور اوتوموبيل باش يعني باش انك تسلف ما خاصش لو طو دونديتمون ديالك يفوت 30%. باغ اكزومبل
دونك 30%. الوغ شوف حنا شحال عندنا، حنا الطو ديال دونديتمون ديالنا يلاه 1.8%. يعني راه مازال ممكن نسلفو شوف الى وصلنا لهاديك لا نورم. يعني ديما حنا خصو يعطينا كريتير باش نقارنو باش نقولو هاد الراتيو واش مزيان ولا ممزيانش. ثاني حاجه بحال دابا الطو دو روتاسيون دو كليون، تا هما خصني نقارنهم مع لي فورنيسور، مع لا نورم ديال السيكتور ديالي. يعني في لو سيكتور اوتوموبيل مثلا كيقولك بلي لي كليون خصك يعني اون مويان لي كونكورون ديالنا كيتخلصوا من عند لي كليون في 10 جور ولا 12 و 15 جور. يعني شوف لي كونكورون ديالنا في لو سيكتور خصهم 15 جور باش كيتخلصوا مع لي كليون، كيجمعوا كياخذوا فلوسهم. حنا كنتسناو 28 جور، يعني بحالنا معطلين عليهم 15 جور اخرى. هادي 15 جور اخرى هما راه ممكن عاوتاني دوك الفلوس اللي خداوهم يشريو بهم مارشونديز ويبيعوا عاوتاني ويشيفريو غيفوتونا. دونك هادي هنا نقول بان 28 جور راه سي با بيان بور لونتربريز. كذلك مثال بالنسبه للفورنيسور، لي كونكورون ديالنا اللي كيخلصوا الفورنيسور ديالهم على 30 جور، حنا كنخلصوا على 10 جور. يعني الفلوس ديالنا كيخرج، يعني مكتبرش عندنا الفورنيسور ديالنا بزاف. دونك سي با بيان. دونك كيما قلنا ديما لي راسيو خصني اون نورم باش نقارن باش نقدر نقول واش مزيان ولا ما مزيانش. كيس كون بو ريكوموندي، حنا دابا درنا لاناليز، حسبنا لي زانديكاتور ديالنا باش ممكن نصحوا هاد لونتربريز. لونتربريز في هاد لو كا هذا تو سامبلومون الى لاحظتو لو بوزوان فون دو رولمون جلوبال ديالها ريدوير لو بوزوان فون دو رولمون جلوبال. علاش؟ حيت الى لاحظتو هاد لو بوزوان فون دو رولمون راه بوزيتيف، يعني كاين ان بوزوان مي اور اكسبلوطاسيون مكاينش مشكل، عندنا اون ريسورس، هادي سي اون ريسورس ما عندناش فيها مشكل. مي هادي 61.700 خصنا نقصوها. داكوغ الى لاحظتو علاش؟ حيت لا تريزوري نيت ديالنا في لو كومونتير سيغمون راكم قلتو بان لا تريزوري نيت راه ديفيسيتير. علاش ديفيسيتير؟ يعني خصنا سوا نقصو من البي اف ار سوا نزيدو في الفون درولمون. دونك اول اوبسيون عندنا هو اننا نقصو في لو بي اف ار ديالنا. نقصو لو بي اف ار كيفاش؟ البي اف ار قلنا كيتحكموا فيه ثلاثه ديال الحوايج: ستوك، كريونس كليون والفورنيسور. جينيرالمون هاد ثلاثه. ستوك ما حسبناش ليه لو راسيو ديالو، مي لي كريونس كليون والكريدي فورنيسور، لي ديت فورنيسور كريدي كليون حسبناهم. دونك كيفاش؟ كيف ما قلنا هاد البي اف ار ممكن نقصوه par la réduction du délai moyen de recouvrement des clients. يعني نبداو نتخلصوا من عند لي كليون في اقرب وقت، داكوغ، اللي هو 28 جور. يعني خصنا نبداو نتخلصوا في اقل من 28 جور. اي prolonger le délai moyen de règlement des dettes fournisseurs. يعني لي ديت فورنيسور كنخلصوهم من بعد 10 ايام، نحاولوا اننا نخلصوهم لو بلو طار بوسيبل، يعني نتخلصوهم بعد شهر ولا شي حاجه بحال هكا. وبيان العكس نزيدو في لو فون دو رولمون. فون دو رولمون خصنا نطلعوه، نزيدو في لي ريسورس ستابل. باغ اكزومبل كيفاش ممكن نزيدو في لي ريسورس ستابل؟ باغ لوطو فينانسمون، يعني نزيدو في لي ريسورس. دونك هادو هما جوج الطرق باش اننا اميليوري لا سيتوياسيون فينانسيير دو لونتربريز. كاينين دوطخ سوليسيون اللي حنا غادي نشوفوهم دابا. يعني الا بغيت انا نزيد في اميليوري لا سيتوياسيون فينانسيير ديالي شنو ممكن ندير؟ فوالا هادو كيلكو سوليسيون اللي ممكن اننا ناخذوهم pour améliorer la situation financière. يعني دي كونساي باش ممكن نصحوا واحد لونتربريز. كيفاش؟ كيف ما قلنا لو فون دو رولمون كيفاش كيتحسب؟ هو لي زومبلوا ستابل، لي ريسورس ستابل موان لي زومبلوا ستابل. لو فون دو رولمون كيطلع بلي ريسورس، الا كيطلع حيت سوا لي ريسورس ستابل تزادو سوا لي زومبلوا ستابل نقصو. يعني اي ريسورس ستابل الا بغيت نطلع من الفون دو رولمون خاصني اي ريسورس ستابل نزيدها، ou bien اي امبلوا ستابل نقص منه. ملي كتجي لوطو فينانسمون اوتو فينانسمون ستادير مثلا نشوفو دي مثلا عندنا دي سي با دي ريزيرف مثلا، داكوغ، يعني فلوس كانوا عندنا في لي ريزيرف دونك نجبدوهم نخدمو بهم.
ou bien par exemple هنا قالك politique d'amortissement. L'amortissement كنا كنديرو un amortissement linéaire, mais ممكن on peut changer un amortissement dégressif. Amortissement dégressif يعني les dotations تكونوا كبر من ديال linéaire في الاول. D'accord, donc on peut changer. ou là مثلا politique de dividende restrictive, c'est-à-dire que le résultat ديالنا ما نعطيوش مابقاش نفرقوا دي ديفيدوند بزاف. داك الريزولطا ديالنا نخليوه بور لونتربريز يبقى كوم ريسورس، ماشي نفرقوا لي زاكسيونير. المهم كاينين بزاف ديال سميتو، او بيان نمشيو نزيدو لي ديت ديالنا، يعني اوتر ديت يعني نزيدو نتسلفو، او بيان هادو كلهم سو سون دي ريسورس، او بيان نقصو من لاكتيف ايموبيليزي ديالنا. لاكتيف ايموبيليزي نقصوه. داكوغ، نقصو من لاكتيف ايموبيليزي، سوا مابقاوش نشريو دي زيموبيليزاسيون بزاف، سوا نبيعو دي زيموبيليزاسيون. داكوغ، ملي غادي نبيعو واحد ليموبيليزاسيون غيولي عندي واحد لوطو فينونس، واحد الفلوس بور سو فينونسي. هادشي بالنسبه لو فون دو رولمون. عندنا بالنسبه لو بي اف ار، لو بيزوان فون دو رولمون، كما قلنا لو بي اف ار هو لاكتيف سيركولون moins le passif circulaire. بعبارة أخرى هما لي زومبلوا سيكليك موان لي ريسورس سيكليك. لو بي اف ار كيفاش يعني امتى كيتزاد إلا تزادو لي ريسورس سيكليك، أو بيان إلا تزادو لي زومبلوا سيكليك، أو بيان إلا لي ريسورس سيكليك ناقصة. داكوغ، يعني كيتزاد لو بي اف ار كيتزاد إلا لاكتيف سيركيلون تزاد، أو لا إلا لو باسيف سيركيلون نقص. العكس صحيح، يعني حنا الا بغينا نقصو من لو بي اف ار، يعني لونتريبريز كتقلب على يكون عندها ان غون بوزوان ولا ان بوزوان موان امبورطون، ديما كتقلب على انها يكون عندها يخصوها فلوس اقل. يعني كدوي هنا عندنا ان بوزوان، يعني ديما غتقلب على ان اي حاجه ديال لاكتيف سيركيلون تنقص منها، يعني اي حاجه في لي زومبلوا سيكليك تنقص منها، ولي ريسورس سيكليك يعني لي باسيف سيركيلون تزيد. مثلا ستوك فين كاين؟ ستوك فين كاين في لي ريسورس في لي زومبلوا سيكليك. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نقصو من هادوك لي ستوك. كتقول لي مثلا لي كريونس كليون. الوغ لي كريونس كليون يعني ممكن حنا مابقاوش نبيعو، يعني منين نبيع لواحد الكليون ان كليون مابقاش نعطي ان كريدي يقعد يخلصني او كونط في بلاصه، او بيان نبقى نسلفو فواحد لا دوري اللي هي اقل. داكوغ، هي هادي accroissement de la rotation de poste client et compte rattaché. داك لو غاسيو اللي حسبناه قبيله خصنا نقصو منه. او لا باغ اكزومبل، دونك هادو كاينين كلهم في لي زومبلوا سيكليك، يعني اي حاجه في لي زومبلوا سيكليك خصنا نقصوها. او لا pour le compte fournisseur et compte rattaché، يعني les fournisseurs nous نخلصهم au plus tard possible. d'accord، au plus tard possible يعني نقصو من، يعني بيان نزيدو، يعني لو فورنيسور مثلا في هاد لو كا كان عندي 10 جور، مابقاش نخلصو على 10 جور، نقدر نخلصو على 15 جور peut-être 20 jours etc. on doit renégocier les conditions de règlement مع les fournisseurs ومع les clients تاعهم. دونك هادو كانوا des propositions، يعني باش ممكن ننصحوا واحد l'entreprise des solutions، exemple de solutions اللي ممكن نعطيهم pour améliorer la situation financière d'une entreprise. Alors voilà, donc c'est tout de ma part pour ce chapitre. Alors j'espère que vous avez bien assimilé هادشي اللي قلنا دابا، كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هادشي. Si vous avez des questions, veuillez les laisser en commentaire. Et aussi vos avis حتى هما خليهم حتى هما في دي كومونتير. دونك هاد لو كور هذا انا جي اسي باش انه يكون اكزوستيف لو ماكسيموم بوسيبل، vu que qu'il vise qu'il cible l'ensemble ديال les étudiants، يعني quel que soit leur établissement. بالنسبه لهادوك هاد لابارشي هادي بالضبط خليتها سيباري tout ce qui est retraitement, classement, etc. du bilan fonctionnel.
parce que plusieurs profs ما كيديروش هاد سميتو. دونك مي il faut connaître ça. خصكم تعرفوه ضروري، ماشي حيت البروف ما كيديروش ما غاديش تعرفوه. خصكم ضروري تعرفوه. vous devez être vous devez avoir la culture ديال l'étudiant chercheur. Bon, on va pas aller donc je vous remercie pour votre attention et à la prochaine vidéo, Inch'Allah.